السلام عليكم، معكم ام يحيى في فيديو جديد. ندير معكم ان شاء الله البغرير. عندي هنايا 3 الكيسان ديال الفينو، العبار بكاس العنبه. عندي هنا معلقه كبيرة ديال ال force، عندي هنا قبصه ملح. غناخذ هنايا كاس غندير فيه معلقه ديال الخميره المعجونه تكون عامرة، نزيد عليها الماء دافي، وغنضيف هنايا غندير 3 الكيسان، والرابع هو اللي درت فيه الخميره. بطبيعة الحال ما يكون دافي شوية. هذا هو الكاس الرابع. صافي هنا غندوز باش نطحن الخليط. غنزيد هنايا 2 ساشيات ديال الخميره ديال الحلوة، وغنزيد هنايا نص كاس ديال الماء. في المجموع عندي 4 الكيسان ونص ديال الماء. هاد المقادير راه مضبوطين. صافي وغنعاود ثاني نطحن. نتوما كما كتشوفوا القوام كتيجي ما ثقيل ما خفيف. صافي ونخليه 10 دقائق يرتاح وندوز نطيب. صافي هانتوما كيفاش كيجي. وهذا هو الشكل النهائي بعد ما كملت الطياب ديال البغرير. كيجي زوين، كيجي خفيف وناجح 100%. انا هذا هو البغرير المعتمد عندي. وبالصحه والراحة، ونتلاقاو ان شاء الله بشي فيديو اخر.